طماطم بابا. والله هذه يا سيدي لقيناها normalement هي 800 غرام net. هاي. لقيناها 740. ترى. ها وانا 740 غرام نت. ها وين الرزينه وين؟ هاي هذه مثلا نقولوا احنا 795. هاي normalement هي 890 راتها. هاي فما وحدات. فما وحدات 795. هاي 740. 740. وامس لقينا رجعوه مجمعة 695. تمام. اشوف هذا. هذا بوكيلو معناتها. نقول هذه 890 باهي. برشا كعبات هكا. برشا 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 كعبات مسكرين. ها هذه مسكرين. هذه معناها نقول هذه باهي. هذا اقل واحدة قداش؟ امس لقينا 695 665 زاد رجعوهم برك الجماعة هنا. كيفاش فقتوا بهم؟ هكاك المراة هبطت حكه قالت راهي هذه ناقصه شبيه هكا. جينا شو نوزنوا فيه نلقوهم ناقصين. اشبح هي هذا اشبح هاي 670 غرام. تفرج ها 600 normalement 880 غرام صافي. ها نت ها وين 800 غرام net normalement. قداش لقيناها؟ ترى لقيناها 700 670.